السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتي. ارواحوا اليوم كما يقولوا فيديو تبعثوه لوالديكم وتبارطاجوه للجماعه. الحقيقة voilà واش راه يستنى فيكم، وولادكم اللي راهم جايين في البوطي ها واش راه يستنى فيهم. الحقيقة المرة يعني اللي ما حبيتوش تاكسبتوها، des mètres، des centaines de mètres و des kilomètres. الحالة كاع يديك هكذا كما راكم تشوفوا. voilà، يعني دوكا لو كان نقعد غير نمشي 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 عاد نضرب بالفيديو واحد الساعة وانا نصور لكم في الزبقلات هذو اللي راكم تشوفوا فيهم هنا. وين ترقد خويا العزيز؟ هذه هي اللي راهي تستنى فيك. عندك تقول باللي l'Europe راهي كيما يقولوا un guichet social، ça y est maintenant le guichet il est fermé. voilà، يجيبك البوطي، يجيبك من البلاد ومن بعد هاي لك الحقيقة واش راه يستنى فيك. تبعني عادي، نمشوا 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 وتشوف عينك هي ميزانك. voilà وشنو اللي تظلوا تقولوا لنا واش هو ال négatif تاع اوروبا، ها واش راه يستنى فيك. اقسم لكم بالله باري ولا كاع هكذايا راكم تشوفوا. صحاب البوطي اللي راكم جايين غير ديروا حسابكم، اقسم لكم بالله غير تلقاو روحكم برا هكذايا. يعني الحقيقة على بالي باللي الضر، mais c'est la vérité. دير حسابك يا خويا قبل لا تجي، دير حسابك يا خويا، وجد روحك ما كلاه تجي هكذاك، sinon راك عارف. ها شوف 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 شوف، ها نكبر لك روح قد ما نمشوا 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 نمشوا. ها لك باري كيفاش ولات. voilà، بارطاجونا الفيديو خاوتي لعلهم يترباو شوية ويديروا حسابهم قبل لا يلحقوا. voilà كيفاش تخلص عليكم، عندك كل واحد يكذب عليكم. لا راهم كيما يقولوا يديروا لكم des photos مور المسمار هذاك تاع la tour Eiffel وما شابه هذيك، الا une façade شغل هذيك، الا راك عارف. Paris il est comme ça. Ah non, c'est ici, ici. Mais Avant, ils mettaient à Barbès sous le. Ouais, ça c'est vers sous le métro, parce que sous le Stalingrad. métro, c'est abrité Vers Stalingrad, c'était comme ça. vers Stalingrad, ouais. Et maintenant ils sont Mais il y tous a là. peut-être encore. Ouais. Parce que sous le métro, c'est abrité. Punaise. على بالي كاين شي عباد يقول لك بالك l'intelligence artificielle، c'est ça en direct، on sait jamais. هكذا باش ما يقول لك l'intelligence artificielle شكوبي. voilà الحقيقة المرة هذه هي، تقبلوا تكرهوا هذه تلقاوها برا. هم لك هذو تاعنا هنايا راهم déjà فاطرين، راهم يعمروا هنايا. جيت عقب سمعوني نهضر بالعربية تكروشيت معاهم. l'essentiel، السلام عليكم ورمضان كريم. والحقيقة تقال، هاي ليك négatif من négatif اللي تقلبوا عليها، واش يصرى فيكم كي توصلوا وما ديروش حسابكم. Il y a combien à peu près؟ On a marché combien؟ 2 kilomètres comme ça. Punaise.